لا تتهميه بالتقصير يا ستي، الزلمة عم يعطي ويبذل كل جهده. يمكن مرة قصر بشي بسيط، بس مو معناتها إنه مقصر. هالكلمة والله بتوجع، بتكسر الخاطر وبتنزل من معنوياته. الرجال بأكثر الحالات بيكون بحاجة لدعمك، لتشجيعك، مو للومك. لا تطالبي بشي بأسلوب قاسي أو جارح، قوليها بحنية، بهدوء، بصوت فيه دفى. كل ما كنتي رقيقة، حنونة، ناعمة، هو لحاله رح يلبيكي بحب، بحماس، وباندفاع. الشكر والامتنان هن المفاتيح يلي بيفتحوا قلبه وبيخلوه يعطي أكتر وأكتر. بس كثرة الانتقاد هي يلي بتخلي الزوج يحس إنه عاجز، وإنه مهما عم يعمل مو كافي. اتذكري دايماً، حبك، حنانك، طيبتك هن السر، هن القوة يلي بتدفعه يعطي بلا توقف، بلا ما يحس إنه مقصر.